السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نكملوا الكور ديالنا فيما يخص الناس ديال الانتغرال، النسخة الجديدة على القناة ديالنا في يوتيوب إكزو ماروك. اليوم غادي نشوفوا الحصة الثالثة اللي غادي تكون كتكلم على الانتغراسيون باغ شونجمون دو فاريابل. اللي ما شافش الحصة الأولى والحصة الجوجة يمشي يشوفهم باش يضبط معنا المسائل ديالنا. سي بيان. الوغ اليوم ان شاء الله غادي نقسموا لهاد البارتي ديال لانتيغراسيون با شونجمون دو فاريابل لدو جوج حصص. هاد الحصه الاولى غادي نشوف فيها واحد التعريف ديال انتيغراسيون باغ شونجمون دو فاريابل وندير واحد دو اكزومبل، ثم غادي نشوفوا لا فونكسيون تريغونومتريك، غنشوفوا الحاله الاولى لوكال الاولى. دونك والحاله الثانيه والثالثه غنشوفوهم في الحصه الجايه ان شاء الله. الوغ نشوفوا اشنو كيقولنا لا ديفينيسيون، كيفاش غادي نحسبوا الانتيغرال باستعمال انتيغراسيون باغ شونجمون دو فاريابل. سي سامبلومون باش نكالكوليو هاد الانتيغرال هذا on a remplacé كنرومبلاسيو x باش بجي دو تي. جي دو تي سي ان فونكسيون اون فونكسيون دو تي. المهم انها تكون ديريفابل، تقدر تكون جي دو تي هي تي، تقدر تكون سينوس تي، كوس تي، المهم اون فونكسيون دو تي. مزيان. اي دونك دي دو اكس كتساوي جي بريم دو تي في دي دو تي، سي سامبلومون. ودابا كنشدو الانتيغرال ديالنا وكنروبلاسيو فيما شفنا اكس غنروبلاسيها نشونجيوها باش بجي دو تي اكسيتيرا، و دي دو اكس غنروبلاسيوها باش بجي بريم دو تي في دي دو تي، وحنا درنا شونجمون دو فاريابل ديالنا. الوغ ماشي ضروري انها تكون اون فونكسيون دو تي، تقدر تكتبها اون فونكسيون دو ار، en fonction de y, etc. اللي بغيتي. المهم انه t c'est un variable. c'est très bien. alors دابا ندير واحد ليكزومبل بسيط، يعني الانتيغرال ديال لو راسين ديال سينوس x fois cos de x d de x. c'est très bien. on a posons. alors هادشي راه شفناه في السنوات اللي فاتت، شي حاجه بسيطه بزاف. on a posons t égale sinus x. الوغ هنايا اشنو غنديرو؟ غنديرو الاشتقاق دي دو تي. اشنو كيساوي لنا الاشتقاق ديال السينوس؟ شكون هو؟ هو الكوس. سي تري بيان. فوا اش دي دو اكس، ما تنساوهاش. مزيان. دابا نشدو هاد الانتيغرال وغنديرو له الشونجمون، يعني فيما شفنا السينوس دو تي غنبلاصيوها بالتي، ها هي لو راسين دو تي، ياك؟ سي تري بيان لان السينوس هي تي، وهذا راه اكزاكتومون هو هذا، يعني كوس اكس دي دو اكس كوس اكس نروبلاسيوه بالدي دو تي. حنا درنا الشونجمون دو فاريابل ديالنا. غير هنايا ما عندناش لي بون، حيت ما عندناش لي بون غادي يكون بلوس كونستونت، حيت غنحلو، حيت غادي نخدمو الانتيغرال ديالنا. هادشي شفناه في الحصص الفايتين. الوغ هادي باش نخدموها تعطيك تي اس واحد على جوج في دي دو تي. دونك غاسين بديتها واحد على جوج، دونك غتولي عندنا لي بروبريتي بسيطه بزاف باش اننا نجبدو البريميتيف، يعني غتولي واحد على جوج بلس ان مقسوم على واحد على جوج بلس ان. دونك لا بريميتيف ديال هادي هو تي واحد على جوج بلس ان مقسومة على واحد على جوج بلس ان. ما ننساوش واحد الحاجة ضرورية وهي بلس واحد كونستونت، لأن هنا ما عندناش لي بون. الوغ شنو كيساوي لنا؟ واحد على جوج زائد واحد هي تلاتة على جوج، يعني تي تلاتة على جوج مقسومة على تلاتة على جوج. دونك جوج غيطلع الفوق غتولي جوج على تلاتة. سي تري بيان. وما نساوش بلس كونستونت. حنا خدمنا الانتيغرال ديالنا، غيجي البروف غادي يشطب لنا على كلشي. علاش؟ لان خليناها اون فونكسيون دو تي. خاصنا ما نخليوش اون فونكسيون دو تي، لان عطاه لنا هو هاد الانتيغرال بدلاله اش؟ لو فاريابل اللي عندنا هو اكس، يعني غادي نروبلاسيو تي باش باكس. ها هي ساهله بزاف، يعني ها سينيس اكس باش نروبلاسيوها بالتي، فيما شفنا تي غنروبلاسيها باش بالسينيس اكس. دونك غتعطيك جوج. الوغ بلاصه تي غنروبلاسيوها باش بالسينيس اكس. مزيان. أس اش تلاتة على جوج. مزيان. بلوس كونستونت ما نساوش مقسوم على تلاتة. سي تري بيان. إلا بغينا نزيدو نبسطو هاد الكتابة نقدرو نكتبوها على شكل جوج على تلاتة. دونك غاسين ديال اش؟ ديال سينوس اكس. شكون هو الغاسين؟ واحد على جوج بقات تلاتة، يعني أس تلاتة. مزيان. بلوس اش؟ واحد ثابتة كونستونت سي. سي بيان. هذا هو الانتيغرال باغ شونجمون دو فاريابل. غير أهم حاجة عندنا واحد جوج حوايج. أول حاجة الا كان عندنا لي بون حتى هما كيوقع لهم الشونجمون، يعني حتى هما كيتبدلوا، يقدروا يبقاو ثابتين يقدروا يتبدلوا. واش نشوفوا في هذا ليكزومبل هذا. وثاني حاجه ان الانتيغرال باغ شونجمون دو فاريابل نقدروا نديرو حتى اكثر من جوج مرات، نقدروا نديرو جوج مرات ثلاثه المرات اكسيتيرا. صافي. سي تري بيان. الوغ غادي ندير واحد الاكزومبل.
وغادي نديرو الشونجمون دو فاريابل جوج مرات. يلا ركز معايا، نمحيو هادشي ونديروه بلي بون باش نشوفو كيفاش غادي حتى لي بون غادي يوقع لهم واحد الشونجمون ديال القيم ديالهم. مزيان، الوغ عندنا لانتيغرال، شوف معايا لانتيغرال، ها هما لي بون 64 واحد ديال اش ديال واحد مقسومه على لو راسين دو اكس بلس لو راسين دو اكس اس 3 في دي دو اكس. سي بيان. الوغ انايا غادي ندير شونجمون دو فاريابل، قلنا بوزون كيما هذا. الوغ اشنو نبوزو؟ حنا الهدف ديالنا هو نطيرو على اش؟ على الغاسين. الا درت هنايا اكس اس 3 غتمشي هنا، ولكن ما تمشيش. الا درت اكس اس 6 غتمشي هنا ويمشي الغاسين هنايا. دونك غنحطو ان اكس اس 6 يعني نحطو اكس ايكال تي اس 6 صافي. حنا ماشي ضروري انك تخدم بالتي، نقدروا نخدموا بايكغيك اكزومبل هذا ايكغيك اس 6 صافي. يعني هاد التي راه غير سي فاريابل سي سامبلومون. انا روبلاسيت اشنو درنا اكس باش روبلاسينا باش بايكغيك اس 6. يعني ايكغيك شحال كيساوي غاسين انيان ديال 6 ديال اكس. الا ضربنا هنا اس 6 اس 6 تخرج لا ميم صافي. مزيان، اشنو غنديرو الاشتقاق ديالها. ها هي دي دو اكس اشنو كتساوي لنا الاشتقاق ديال هذا هو 5 ايكغيك عفوا 6 ايكغيك اس اش اس 5 فاش في دي دو ايكغيك ما نساوهاش. سي بيان. درنا شونجمون، ولكن لي بون حتى هما غادي يوقع لهم غادي يوقع لهم واحد الشونجمون. الا كان اكس ها هي، الا كان اكس طونفيغ واحد، ها هو اكس طونفيغ واحد، فان ايكغيك غادي يكون طونفيغ اش. ها انت غنروبلاسيو اكس بواحد، ها واحد اش كيساوي لنا؟ كيساوي لنا ايكغيك اس 6. دونك ايكغيك شحال كيساوي؟ حتى هو واحد ما تبدلش. سي تري بيان. اجي تما نشوفو عاوتاني الا كان اكس طونفيغ شحال 64. هذا كيعني ان ها هي اكس يعني 64 مزيان اش كتساوي لنا ايكغيك اس 6. مزيان. الا بغينا نديرو غاسين دو 6 وهنا غاسين دو 6 غتمشي هنايا 6 مع 6 دونك غتبقى لنا ايكغيك. مزيان، شحال كتساوي لنا هنا 64. دونك 64 مع لو غاسين دو 6 دونك غادي يمشي وغتبقى لنا جوج. دونك غتبقى لنا جوج لان عندنا هنا هاد 64 هي جوج اس 6. متفق معايا؟ هاد 64 هي جوج اس 6 ها هي. دونك 6 مع الغاسين دونك غتبقى لنا جوج. دونك ايكغيك كيساوي لنا جوج، ها هي ايكغيك كيساوي لنا طونفيغ 2. سي تري بيان. دونك دابا عاد نجيو للانتيغرال ديالنا، غيتبدلو لي بون ديالنا، واحد غيبقى واحد اللي درناو ايكغيك، وهنايا بلاصه 64 تولي عندنا جوج. سي بيان. الوغ بلاصه دي دو اكس اشنو غتولي؟ بلاصه دي دو اكس غتولي عندنا هاد القيمه يعني 6 ايكغيك اس 5 دي دو ايكغيك. مزيان. اشنو درنا؟ روبلاسينا دي دو اكس بهاد القيمه، ودابا فين ما شفنا اكس غنروبلاسيوها بايكغيك اس 6. يعني غتعطينا لو غاسين ديال ايكغيك اس 6 زائد غاسين انيام ديال 3 ديال ايكغيك اس اش اس 6. سي تري بيان. اشنو كتساوي لنا هاد القيمه هادي؟ الوغ نحيدو هادو صافي راه خدمناهم. الوغ شحال كتساوي لنا؟ الوغ عندنا هنايا جوج غتمشي مع جوج، شحال غتبقى ايكغيك اس 3. متفق معايا؟ سي بيان. جوج مع جوج تبقى ايكغيك اس 3. علاش؟ لان 3 في جوج 6. دونك هنا غتبقى ايكغيك اس 3. مزيان. وهنا 3 مع 3 تبقى لنا ايكغيك او كاري بلس ايكغيك او كاري. سي بيان ديال 6 ايكغيك اس 5 دي دو ايكغيك. مزيان. الوغ هنايا اشنو غادي يولي عندنا؟ كيساوي لنا لانتيغرال ديال جوج واحد نقدروا نعملو بايكغيك او كاري، يعني غتبقى لنا لتحت إيكغيك أو كاري عامل على إيكغيك زائد واحد، و إيكغيك أو كاري نختزلوها مع إيكغيك أس 5 ياك. شحال غتبقى لنا؟ 5 نحيدو لها جوج غتبقى إيكغيك أس 3. دونك حتى نختزلوها تبقى إيكغيك أس 3. دونك هادشي حسابات شي حاجة بسيطة بزاف. دي دو إيكغيك. دابا هذا باش نعرفو البريميتيف ديالو. دونك ما كاينش شي علاقه اللي كتقول لنا البريميتيف ديال هذا. دونك غادي نديرو حتى هذا الشونجمون دو فاريابل. سي تري بيان. دونك هاد 6 نقدروا نخرجوها هنايا، هي غتبقى لنا ايكغيك اس 3 مقسومه على ايكغيك بلس. نقدروا عاوتاني هادي نديرو لها شونجمون دو فاريابل الثاني. اوننا ها هي اوننا بوزون. الوغ اون ضع اش غنحطو ان ايكغيك
إيكغيك غنديرو إيكغيك بلس أن كتساوي تي باش نطيرو عليها هنايا، ولا نخدمو بالتي. ألوغ هي تي إيكال إيكغيك بلس أن. هذا كيعني أن دي دو تي اش كيساوي لنا الإشعاع ديال إيكغيك هو واحد، يعني دي دو إيكغيك. مزيان. ألوغ هنايا لي بون متنساوهمش، إلا كان إيكغيك طونفيغ واحد فإن تي طونفيغ شحال؟ هي إيكغيك. إلا عوضنا بواحد، واحد زايد واحد جوج، يعني تي غيساوي لنا جوج، ياك طونفيغ جوج. مزيان. وإلا كان إيكغيك طونفيغ جوج هنايا فإن تي هي جوج زائد واحد، يعني تي طونفيغ ثلاثة. غادي نشدو دابا هاد الانتيغرا وغادي نروبلاصيو. ألوغ كتبان لكم هنايا وي، يعني غتساوي لنا ستة. هاهي لي بغون غيتبدلو، جوج غتولي ثلاثة وواحد غتولي جوج. مزيان. فيما شفنا ها هي إيكغيك بلس أن غنروبلاصينها بالتي، غتعطينا تي. مزيان. دي دو إيكغيك راه هي دي دو تي. مزيان. إيكغيك أس تخوا شكون هي؟ نقدرو نجبدوها هنايا. دونك شحال غتعطينا؟ غتعطينا إيكغيك كتساوي لنا تي ناقص واحد. هاد الواحد جبناه لهنايا، دونك هادي أس تخوا، هادي أس تخوا. مزيان. ألوغ إلا نشرنا هادي نكتبوها هنايا، ها هي تي ناقص واحد أس تخوا. مزيان. ألوغ إلا نشرنا تي ناقص واحد أس تخوا غتساوي لنا تي أس تخوا، ها هي تي أس تخوا ناقص تلاتة تي أو كاري، عندك واحد راه غادي يبقى واحد فوا واحد، زائد تلاتة تي ناقص واحد. سي تخي بيان. مقسومة دونك سي بيان هي هادي. فحنايا نشوفو تي أس تخوا، دونك تلاتة واحد أس تخوا هي واحد. سي تخي بيان هي هاديك. دونك هادي نديرو هنايا ستة تلاتة جوج. دونك هادي نروبلاصيوها بالتي أس تخوا ناقص تلاتة تي أو كاري زائد تلاتة تي ناقص واحد مقسومة على تي. سي بيان. مننساوش واحد الحاجة، هادي دونك هادو لي بون، ياك ماشي تلاتة، هادي راه لي بون. سي تخي بيان. هادي لي بون، هادي أس تخوا. سي تخي بيان. دونك حنايا غادي نعاودو اشنو غنفرقو هاد تي باش يسهل علينا. هاهي باش يسهل علينا الحساب. هاهي تي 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 تي. سي تخي بيان. الوغ نمحيو هادشي لهنا ونكملو لانتيغرال ديالنا. الوغ هادي دي دو تي. الوغ كيساوي لنا ستة غاسين ديال تلاتة جوج. الوغ تي مع تي غتبقى لنا تي أو كاري، تي مع تي غتبقى لنا ناقص تلاتة تي، تي مع تي غتبقى لنا بلوس تلاتة ناقص واحد على تي. سي تخي بيان. كتساوي لنا دي دو تي. دابا غادي نفرقو البريميتيف ديال هذا البريميتيف ديال هذا، شي حاجة بسيطة بزاف. الوغ غتعطينا ستة غاسين على شوف معايا البريميتيف ديال تي أو كاري هو تي أس تخوا على تخوا. مزيان. ناقص الوغ تلاتة غادي يخرج غيبقى تلاتة. البريميتيف ديال تي هي تي أو كاري على جوج. مزيان. البريميتيف ديال تلاتة هي بلوس تلاتة تي. البريميتيف ديال واحد على جوج، واحد على تي هي ناقص الالين نتاع تي. سي بيان. هادشي شفنا في الحصة الأولى ديال الانتيغرال المباشر. سي بيان. دابا غادي نروبلاصيو، غنحسبو اف دو تلاتة ناقص اف دو جوج شحال تعطينا. دونك كيبان لكم هذا لتحت وي ايكال دونك ستة. غنحسبو اف ديال تلاتة، يعني اف ديال تلاتة يعني نروبلاصي كلشي بتلاتة، يعني تعطينا تلاتة أس تلاتة على تلاتة ناقص تلاتة في تلاتة أو كاري، هي في تلاتة أو كاري على جوج ناقص تلاتة في تلاتة تسعود ناقص إلين نتاع تلاتة. مزيان. الوغ هادشي غادي نقصوه مناش من جوج، يعني غتعطيك جوج أو كاري على تلاتة ناقص تلاتة في جوج أو كاري على جوج زائد تلاتة في جوج ناقص إلين نتاع جوج. المهم تحسب هادشي وتضربو في ستة غادي يخرجلك حداش بلوس ستة إلين نتاع جوج على تلاتة.
سي تري بيان. الوغ غنمحيو هاد الشيء. نتمنى انكم فهمتوا كما شفتوا انه حيت كيكون عندنا لي بون ما كنعاودو صافي حيت كنلقاو تي ماشي كنعاود تي كنحولها لاكس لا صافي راه حنايا درنا الشونجمون دو فاريابل ديال لي بون ما بقاتش 64 واحد ها انت جوج واحد كذا. الا انت خليتي الا بغيتي تبدل هادي يمكن لك ها انت تخلي 64 على جوج تخلي 64 على جوج تخلي وتخلي هنا 64 على جوج ولكن هاد تي خاصك تحولها لاكس عاد تحسب اف دو 64 ناقص اف دو واحد. سي بيان. الوغ نمحيو ونكملو الكور ديالنا. دابا غادي نشوفو لا فونكسيون تريغونوميتريك. نشوفو الحالة الأولى ديال شونجمون دو فاريابل. ركز معايا مزيان في هاد الحالة الأولى وهي فاش كيكون عندنا كتابة ديال لو غاسين دو ا او كاري ناقص اكس او كاري او ا او كاري ناقص اكس او كاري اس ان. هنايا شنو كنديرو شونجمون دو فاريابل. اش كنحطو اكس كتساوي ا سينوس تيتا اي تيتا كتكون كنحطو اي تيتا محصوره ما بين بي سور 2 و موان بي سور 2. مزيان. اول حاجه علاش حطينا اكس كتساوي ا سينوس تيتا باش نطيرو على الغاسين. صافي اكزومبل الا كان عندنا غاسين ها هو ديال ا او كاري ناقص اكس او كاري اون بوز اشنو حطينا اكس كتساوي لنا ا سينوس تيتا. يعني نجي نعوضها هنايا يعني غادي تولي لنا غاسين ديال ا او كاري ناقص تبع معايا اكس غنروبلاسيوها باش ب ا او كاري سينوس تيتا او كاري. مزيان. علاش درنا او كاري؟ لان عندنا اكس او كاري. غادي نعمل ب ا او كاري اشنو غتبقى لنا واحد ناقص سينوس تيتا او كاري. مزيان. هاد ا او كاري غادي يخرج لنا من الانتيغرال. مزيان. ها هي ا او كاري خرجت لنا من الانتيغرال. الو شنو بقى لنا هذا سي سامبلومون اشنو كيساوي لنا ا او كاري هذا كيساوي لو غاسين شحال هي واحد ناقص كوس سينوس تيتا هي كوس تيتا او كاري. متفق معايا لان واحد كتساوي لنا سينوس تيتا او كاري بلس كوس تيتا او كاري سامبلومون يعني واحد ناقص الا جبنا هذا لهنا تبقى لنا كوس تيتا. دونك هنا نقدروا نطيروا على الغاسين يعني غتعطينا ا او كاري حيت كنطيروا على الغاسين كتبقى لنا القيمه قصوى ديال كوس تيتا. حنا علاش حطينا تيتا محصوره ما بين بي سور 2 و موان بي سور 2. ها الكوس عقلتو على الكوس كي داير هكا داير. مزيان. هذه هي بي سور 2 وهذه هي موان بي سور 2. ما بين بي سور 2 و موان بي سور 2 توجور الكوس مالو موجب. صافي موجب اكبر او يساوي صفر. يعني هنايا هاد الكوس حيث تيتا الا حطينا افيك تيتا محصوره ما بين بي سور 2 و موان بي سور 2 هذاك يعني ان الكوس تيتا مالو توجور بوزيتيف. يعني هاد القيمه قصوى مالها ما صالحاش ما نديروهاش بلا ما نديروها. صافي مزيان. سي تري بيان. صافي. وثاني حاجه انه يقدر يخرج لنا هاد الكتابه تقدر تخرج لنا لو ارك سينوس تيتا في الانتيغرال ديالنا. صافي. الا خرجت لنا ارك سينوس تيتا هذاك يعني ان السينوس تيتا ادمي ان فونكسيون ريسيبروك يعني كتقبل داله عكسيه لان هذه السينوس تيتا موازن. باش تقبل داله عكسيه خاصها تكون كونتيني ستريكتومون مونوطون يعني ستريكتومون اما ستريكتومون كرواسونت ولا ديك كرواسونت. الا جينا السينوس هانتوما الا جينا رسمنا السينوس كيدير السينوس كيمر من الزيرو ها هو دير بحال هكا. مزيان. فين راه بي؟ ها هي بي سور 2 وهذه هي موان بي سور 2. اشنو كنلاحظوا هنايا؟ كنلاحظوا ان لا فونكسيون ديالنا مالا ستريكتومون كرواسونت اي كونتيني دونك يعني انها ادمي ان فونكسيون دونك كتقبلنا واحد الداله عكسيه. دونك بما انها كتقبلنا داله عكسيه دونك نقدروا نكتبوا ارك سينوس تيتا. مزيان. داكشي علاش درنا تيتا محصوره بين بي سور 2 او موان بي سور 2 لان شحال من واحد غادي يسول علاش درنا تيتا محصوره ما بين بي سور 2 و موان بي سور 2. دابا شفنا الكور. دابا غادي نشوفوا لي زيكزارسيس. نديروا واحد ليكزارسيس باش نضبطوا المسائل ديالنا. الوغ ليكزارسيس وهو لو غاسين ديال تسعود ناقص اكس او كاري مقسومه على اكس او كاري دي دو اكس.
مزيان. اول حاجه كنلاحظوا ان هاد الكتابه هي هذه، يعني بلاصه 9 شكون هي 3 او كاري. دونك هنا في هاد الحاله هي 3. سي تري بيان. اشنو غنحطوا للبروف؟ قلنا بوزون كنديروا شونجمون دو فاريابل. مزيان. اشنو كنحطوا؟ اكس كيساوي شكون هي 3. اش سينوس تيتا ولا سينوس تي ولا سينوس إيكغيك اللي بغيتي. سي تري بيان. افيك ما ننساوش افيك تيتا محصورة ما بين بي سور 2 او موان بي سور 2. مزيان. سي تري بيان. الوغ ركز معايا، اكس كتساوي لنا 3 سينوس تيتا. الوغ اشنو غنحسبو دابا؟ غنحسبو الاشتقاق ديالو دي دو اكس كتساوي لنا شكون هو الاشتقاق ديال السينوس؟ هو الكوس. دونك هنايا غتبقى لنا دي دو اكس ياك بعدا. اش تقول دي دو اكس؟ غنروبلاسيوها هي 3 كوس تيتا دي دو تيتا. مزيان. سي تري بيان. دونك هنايا لانتيغرال ديالنا شنو غادي يولي؟ ركز معايا، غادي يولي لنا لانتيغرال دونك 3 ها هي لو غاسين ديال 3 او كاري ناقص اكس او كاري. غنروبلاسيوها باش ب 3 ها هي 3 سينوس تيتا الكل او كاري. مزيان. مقسومة على اكس حتى هي غادي نروبلاسيوها ب 3 سينوس تيتا او كاري في دي دو اكس. دي دو اكس اش كتساوينا؟ كتساوينا 3 كوس تيتا دي دو تيتا. مزيان. سي تري بيان. الوغ شنو كيساوي لنا هادي؟ دونك هنايا شنو قلنا؟ غادي نديرو اس او كاري ها هي او كاري مع 3 او كاري. 3 او كاري غتخرج، يعني تخرج من الانتيغرال غتولي عندنا 3 غاسين ديال اش؟ ديال 1 ناقص سينوس تيتا. دونك مزيان. 1 ناقص سينوس تيتا هو كوس تيتا او كاري. مزيان. هنايا غتعطينا مقسومة على 3 سينوس او كاري، هنايا سينوس تيتا او كاري فوا 3 كوس تيتا دي دو تيتا. سي تري بيان. الوغ 3 هنايا تمشي مع 3، هادي غتخرج لنا الكوس، ها هي غتولي لنا كوس تيتا او كاري ياك، ولكن غاسين. دونك هنا نطيرو على غاسين ونطيرو على الاو كاري، غتبقى لنا كوس تيتا. علاش ما نديروش لو فالور ابسولي؟ لان تيتا محصورة ما بين بي سور 2 و موان بي سور 2. دونك سي تري بيان. الوغ كوس تيتا مقسومة على اش؟ هنا 3 راه اختزلناها، تبقى لنا 3 سينوس تيتا او كاري فوا اش؟ فوا 3 كوس تيتا. سي تري بيان. 3 تمشي عاوتاني مع 3، الكوس مع الكوس غتبقى لنا كوس او كاري، يعني كتساوي لنا كوس تيتا او كاري على سينوس تيتا او كاري في دي دو تيتا. سي تري بيان. الوغ حنا بسطنا الانتيغرال ديالنا. هذا نقدرو اننا نكتبوه على شكل ايغال. تبع معايا شكون هو كوس؟ هو 1 ناقص ها هي 1 ناقص سينوس تيتا او كاري. مزيان. غادي نقسموه على سينوس تيتا او كاري على سينوس تيتا او كاري. دونك غتمشي هادي مع هادي، غتبقى لنا لانتيغرال ديال 1 على سينوس تيتا او كاري ناقص 1 دي دو تيتا. اشنو درنا هنايا؟ سي سامبلومون كوس تيتا او كاري كيساوي لنا 1 ناقص سينوس تيتا او كاري، والسينوس تيتا او كاري فرقنا هنايا. دونك بقات لنا هادي. هنايا بسيطه بزاف. هذا كنعرفوا البريميتيف ديالو. حنا شنو كنعرفوا؟ تبع معايا، راه هادشي خاص تكون حافظه. كنعرفوا انه الاشتقاق، ركز معايا الا كنتي ضابط الاشتقاق هادشي يجيك بزاف بسيط. طونجون تيتا اشنو كيساوي لنا؟ 1 على كوس تيتا او كاري. تقدر تحسبو، عندك طونجون كتساوي سين على كوس، وحسب الاشتقاق غادي يخرج لك 1 على كوس تيتا او كاري. يعني اش؟ يعني ان البريميتيف ديال 1 على كوس تيتا او كاري اكزاكتومون كيساوي لنا طونجون تيتا بلس 1 لا كونستانت. سي تري بيان. ونفس الحاجه بالنسبه لواحد على طونجونت تيتا. الا بقيتو عاقلين حيت كنشتقو هذا، شكون هي 1 على طونجونت؟ هي كوطونجونت. شكون هي كوطونجونت؟ 1 على طونجونت هو المقلوب ديال الطونجونت، يعني غتولي الكوس على السينوس ماشي السينوس على الكوس، حيت غنديروه الاشتقاق غادي يخرج لك بالناقص 1 على سينوس
تيتا او كاري. دونك هادشي خاصو يكون مضبوط، يعني ان البريميتيف ديال ناقص واحد على سينوس تيتا او كاري اكزاكتومون كيساوي لنا واحد على طونجونت واحد على طونجونت تيتا. مزيان، وما نساوش بلوس كونستانس. يعني اش يعني لا بريميتيف ديال هذا نقدروا نلقاوه نضربوا هذا في الناقص باش ما يوقع والو، نخرجوا الناقص في الناقص زائد، يعني ناقص واحد على سينوس دو تيتا او كاري عندنا البريميتيف ديالها. دونك غادي يولي لنا دونك لانتيغرال ديالنا اش كيساوي لنا ناقص واحد على طونجون تيتا او كاري. سي بيان صافي. واحد على طونجون تيتا ماشي او كاري واحد على طونجون تيتا، لان البريميتيف ديال واحد على سينوس تيتا او كاري هو واحد على طونجون تيتا بلوس اش بلوس واحد. شكون هو البريميتيف ديال واحد؟ هو لو فاريابل اللي عندنا هي تيتا، يعني ناقص تيتا زائد اش واحد لا كونستانت ما نساوش. مزيان، واحد على طونجون تيتا راه هو اكزاكتومون شكون هو كوطونجونت. كنا كنرمزوها بكوطونجونت. بغيت تكتب له هكا كتب له، بغيت تكتب له كوطونجونت كتبها له، حنا نكتبو كوطونجونت يعني ناقص كوطونجونت. بغيت تخلي الواحد على طونجونت راه صحيح، ولكن واش نخليوها له هكا؟ لا خطا. علاش؟ لانها اون فونكسيون دي تيتا، هو عاطيك اون فونكسيون دو اكس. وهنا فين كاين المشكل، ان ما عندناش كنجبدو اكس تيتا هنايا، ولكن كاينه طريقه بسيطه. هو اش؟ تبع معايا باستخدام المثلث. غنخدمو المثلث ديالنا، غادي يسهل علينا بزاف د الحوايج في هاد الطرق هذا. اول حاجه عندنا هذه هي الزاويه نسميوها تيتا، ياك هي لو فاريابل اللي حطيتي ايغريك تي تيتا اللي حطيتي. سي تري بيان. هاد الثلاثه هادي اللي جبناها لهنايا، ياك هاد الكتابه راه توجور غتكون. سي تري بيان، يعني هاد هذا نجيبو لتحت هنايا، غادي يعطيك 3 اكس على اكس على 3. مزيان، بان لكم ياك؟ كنعرفوا ان السينوس تيتا في المثلث شحال كيساوي السينوس تيتا؟ كيساوي الضلع المقابل على الوتر. الضلع المقابل على الوتر. كوس تيتا الضلع المحايد على الوتر. طونجون تيتا الضلع المقابل على الضلع المحايد، ما كيكونش الوتر. مزيان، يعني السينوس تيتا كيساوي الضلع المقابل شكون هو اكس، يعني الضلع المقابل هو اكس مقسومة على الوتر هو 3. ها هو. سي تري بيان. مزيان، يعني الضلع المحايد نقدروا نجبدوه كيفاش؟ باستخدام الخاصيه ديال المثلث. يعني هذا تعطيك راسين ديال 3 او كاري الوتر او كاري، يعني تعطيك 9 ناقص الضلع المحايد او كاري. دابا نقدروا نجبدوا اي حاجه بغينا نجبدوا التيتا نجبدوها، بغينا نجبدوا كوطونجونت نجبدوها، اي حاجه نقدروا نجبدوها. كيفاش؟ اكزومبل بغينا حنا كوطونجونت كوطونجونت. سي تري بيان. كوطونجونت شحال كتساوي لنا؟ واحد على طونجونت. مزيان، طونجونت تيتا كنعرفو نجبدوها، وهي تقول لي طونجونت تيتا كتساوي لنا الضلع المقابل على اش؟ على الضلع المحايد. الضلع المحايد هو 9 ناقص اكس او كاري. دونك كوطونجونت هو المقلوب ديالها، يعني كتساوي لنا لو راسين ديال 9 ناقص اكس او كاري على اش؟ على اكس. حنا جبدنا كوطونجونت، يعني هذا كيساوي لنا ناقص كوطونجونت وهي لو راسين ديال 9 ناقص اكس او كاري. سي تري بيان مقسومه على اكس ناقص تيتا. كنديرو نجبدو تيتا. سي بيان، اللي تبع معنا الاناليز اللي قرينا. دونك داكشي علاش كنقولكم ضروري انكم تكونوا تابعين البروغرام كامل ديال الماط معنا. يعني كنقولوا انه لو ارك سينوس نتاع سينوس تيتا ايغال تيتا، ماشي غير ارك، اي فونكسيون اف بريم. ها هي اف بريم ديال اف نتاع اكس ايغال اكس. صافي. مزيان، كانت سينوس، كانت الكوس، طونجونت اكسيتيرا. دونك هنا نقدروا نجبدوها باستخدام هاد الخاصيه هادي. دونك كنروبلاسيو السينوس هادي كتساوي لنا تيتا. يعني اش كتساوي لنا؟ كتساوي لنا لو ارك سينوس نتاع سينوس تيتا. سينوس تيتا اش كتساوي لنا؟ اكس على 3. اكس على 3. دونك سي بيان، يعني تيتا شحال كتساوي لنا؟ تيتا كتساوي لنا ارك سينوس اكس على 3. سي بيان. غنجيو من هنايا نمحيو هاد المثلث ديالنا، غتعطيك ناقص تيتا وهي ارك سينوس اكس على 3. ما نساوش بلوس كونستانس.
احنا حسبنا الانتيغرال ديالنا. دونك في هاد لي ميثود كاملين كنخدموا المثلث باش نجبدوا، باش نحاولوا اننا نحولوا ديك تيتا نحولوها لاكس اللي اخترتي انت، واش اخترتي تيتا ولا ايغريك ولا تي، يعني داكشي باش درتي شونجمون دو فاريابل. سي بيان. دونك احنا حسبنا الانتيغرال ديالنا. دونك هنايا دونك هاد الانتيغرال نسميوه ا اكزومبل. هاد الانتيغرال ا، دونك هاد ا شنو كيساوي لنا؟ شحال لقينا ناقص لو غاسين ديال 9 ناقص اكس او كاري على اكس ناقص ارك سينوس اكس على 3 زائد واحد الكونستانت صفر. سي تري بيان. الوغ هادشي اللي كاين في هاد الحصه هادي. نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في حصه جديده. في الحصه الجايه ان شاء الله نشوفوا هاد جوج حالات هادو ان شاء الله.